احنا كل مباراة نخوضها نفكر بتحقيق 3 نقاط، ولا ننسى انه منتخب الجزائر منتخب كبير وصاحب النسخة الماضية حامل اللقب. ان شاء الله راح نلعب بالشخصية المنتخب العراقي، وان شاء الله جاهزين وتوفيق من الله سبحانه وتعالى. كابتن، تهمك المرتبة الاولى؟ تهمكم كلاعبين المرتبة الاولى؟ اكيد، احنا اول شيء حاليا سوينا اللي المهم، سوينا الاهم، هسه بقى المهم هو الترتيب. احنا ما ننظر من المواجهة ومن احنا هاي المباراة، احنا هسه نركز حاليا مباراة الجزائر. شو تعرفوا على منتخب الجزائر؟ اكيد منتخب كبير ومتاهل كاس العالم وصاحب النسخة الماضية. الله يوفق الجميع ان شاء الله. كنت لازم يعني انت من افضل اللاعبين قدمت في هذه البطولة، لكن نطالبك انك تكون حذر بسبب الانذار اللي تمتلكه حتى ما تغيب عنه في المباراة الجاية. ان شاء الله اكيد اكون حذر. انا بلعبه السودان هم يعني لا ماخذ انذار هم نغيب، لا حذر ان شاء الله. وهاي المباراة ان شاء الله ننظرها منظور، وان شاء الله نلعب بالشخصية العراقية، وان شاء الله تحقيق 3 نقاط.